السلام عليكم مشاهدينا الكرام، شلونكم؟ ان شاء الله تكونوا بالصحة والعافية. طبعا جيت لكم بدرس جديد مفيد وجدا بسيط. هاليوم جبت لكم سالفة شلون ناخذ غرفة فندق، نحجز لنا غرفة. واذا جاهزين يلا خلينا نبلش. طبعا انتم تنزلون توصلون للفندق، اول قبل كل شيء تقولوا لهذا الموظف الاستقبال: سلام، اريد احجز غرفة. قبل كل شيء نسلم عليه: السلام عليكم، اريد احجز غرفة. سلام، میخوام اتاق رزرو کنم. حجز يصير رزرو کردن، الحجز رزرو کردن. السلام عليكم، اريد احجز غرفة. سلام، میخوام اتاق رزرو کنم. سلام، میخوام اتاق رزرو کنم. سلام طبعا هي سلام، اريد، میخوام، احجز، رزرو کنم، غرفة، اتاق. موظف الاستقبال يرد عليكم: عليكم السلام، انتم كم نفر؟ شما چند نفرید؟ انتم كم نفر؟ لو انتم كم نفر؟ شما چند نفرید؟ شما چند نفرید؟ انتم، شما، كم لو كم يصير چند، نفر نفسه نفر. شما چند نفرید؟ انتم تردون عليه: نفرين، انا وزوجتي. انا وزوجتي، دو نفریم، من و همسرم. نفرين، انا وزوجتي. دو نفریم، نفرين يعني دو نفر باللغة الفارسية. دو نفریم، من و همسرم. انا يعني من، زوجتي، همسرم. موظف الفندق يرد عليكم: كم ليلة تردون تبغون؟ چند شب میخواید بمونید؟ چند شب میخواید بمونید؟ چند شب میخواید بمونید يعني كم ليلة تردون تبغون. كم لو كم يعني چند، ليلة، شب، تردون، میخواید، تبغون، بمونید. انتم تردون عليه تقريبا اسبوع، تقريبا یک هفته، تقريبا خو هي تقريبا اسبوع، یک هفته. لو تردون تقولون اسبوعين، دو هفته، يومين، دو روز. بس احنا بعدين راح اعلمكم الاعداد شلون نقولن باللغه الفارسيه. خب انتم رديتوا عليه قلتوا له تقريبا اسبوع، تقريبا یک هفته. موظف الاستقبال: عندنا غرفة بيها سريرين، یک اتاق دو تخته داریم. یک اتاق دو تخته داریم. یک اتاق دو تخته داریم. عندنا يعني داریم، غرفة، اتاق، بيها، داره. سريرين لو چوربايتين، چورباية. دو تخته چا صار شنو؟ یک اتاق دو تخته داریم. عندنا غرفة بها سريرين، یک اتاق دو تخته داریم. انتم تردون عليه وتقولون ايش قد تصير اجرة كل ليلة؟ اجرة الكل ليلة ايش قد؟ تردون تعرفون ايش قد كنا نعطيه فلوس. کرایه هر شب چقدر میشه؟ کرایه هر شب چقدر میشه؟ ايش قد تصير اجرة كل ليلة؟ ايش قد تصير اجرة كل ليلة؟ ايش قد يعني چقدر تصير میشه اجرة کرایه كل هر ليلة شب، كل ليلة هر شب. ايش قد تصير اجرة كل ليلة؟ کرایه هر شب چقدر میشه؟ کرایه هر شب چقدر میشه؟ موظف الاستقبال أجرة الغرفة مع الطعام لو بدون طعام؟ أجرة الغرفة مع الطعام لو بدون طعام؟ کرایه، طبعا هنا الموظف بعد راح يسأل أجرة غرفة تردون وياها طعام بدون طعام شلون؟ کرایه اتاق با غذا یا بدون غذا؟ کرایه اتاق با غذا یا بدون غذا؟ أجرة قلنا تصير کرایه الغرفة اتاق مع الطعام با غذا لو بدون طعام یا بدون غذا. يعني أكثر الكلمات الفارسية طبعا مثل العربية ما تدوخ، بس لازم بيها تركيز شوية. کرایه اتاق با غذا یا بدون غذا. طبعا هنا الموظف الاستقبال بعد يرد عليكم فرد غرفة، فرد رقم، يقول لكم هالقد لو هالقد. بعدين من عرفتوا السعر حلو ومناسب لكم، انتم راح طبيعة تقولوا له خلينا نشوف الغرفة. تقول زوجتك زايرة، اقول لك ما نشوف الغرفة، خلينا نشوفها حلوة مناسبة ما هي مناسبة، والله بيها شوربايتين ما بيها، خاف انا انام بالقاع وانت تنامين فوق، ترى مشكلة. على كل تقولوا له ممكن اشوف الغرفة، ممكن اتاق رو ببینم، ممكن اشوف الغرفة، ممكن اتاق رو ببینم. ممكن يعني ممكن اشوف ببینم الغرفة، اتاق، ممكن اشوف الغرفة، ممكن اتاق رو ببینم. موظف الاستقبال يرد عليكم نعم اكيد، بله حتما، نعم اكيد، بله حتما. بعدين تردون عليه المعذرة نسيت أسأل، مثلا نسيتوا تسألون المعذرة نسيت أسأل، تقولوا الموظف الاستقبال ببخشید یادم رفت بپرسم، المعذرة ببخشید نسيت یادم رفت أسأل، بپرسم، ببخشید یادم رفت بپرسم. الغرفة بيها تلفاز، مكيف، ماء ساخن بيها ما بيها؟ قبل لا تشوفون الغرفة تسألونه، يعني نسيتوا. سامحنا، الغرفة بيها تلفاز مكيف وماء ساخن؟ اتاق تلفزیون کولر آب گرم داره؟ اتاق تلفزیون کولر آب گرم داره؟ قلنا الغرفة تصير اتاق بيها تلفاز، بيها تصير داره، تلفاز تلفزيون مكيف، لو هذا احنا نقول له بلهجة العراقية تبريد، كولر التبريد والمكيف كولر، وجيزر اللي يسوي الماء ساخن جيزر، آب گرم کن ماء سخان. لو بعد سامحوني هنا ممكن انا اشتبهت، الجيزر ماء ساخن لو ماء سخان بلغة الفارسية يصير آب گرم کن. هذا اللي ندقه بالكهرباء ويسوي الماي يسخنه جيزرنا يصير آب گرم کن، آب گرم کن. الغرفة بيها تلفاز مكيف جيزر، اتاق تلفزيون کولر آب گرم کن داره. الموظف الاستقبال نعم كل شي بيها، بله همه چی داره، نعم كل شي بيها، بله همه چی داره، نعم يعني بله كل شي همه چیز بيها داره. طبعا بعد ما تشوفون الغرفة رحتوا انت وزوجتك شفتوا الغرفة حلوة ما هي حلوة، الموظف الاستقبال يقول شلون كانت الغرفة؟ شلون كانت الغرفة؟ اتاق چطور بود؟ يسألكم اتاق چطور بود؟ شلون يعني چطور، كانت لو كانت، بود الغرفة اتاق. شلون كانت الغرفة؟ اتاق چطور بود؟ طبعا هنا يجي لكم تردون عليه بطريقتين، لو عجبتكم لو ما عجبتكم. اذا الغرفة عجبتكم تقولوا له كانت زينة، خوب بود، خوب بود، كانت يعني بود، زينة يعني خوب. وإذا ما عجبتكم تقولوا له بعد لا الغرفة ما كانت زينة، نه اتاق خوب نبود، نه اتاق خوب نبود، نه يعني لا، اتاق الغرفة، نبود ما كانت، خوب زينة، نه اتاق خوب نبود يعني لا الغرفة ما كانت زينة. تقدرون همينة بعد هنا من ما كانت زينة تطلبون من الموظف الاستقبال تقولوا له خلينا نشوف غير غرفة، وتقولوا له ممكن أشوف غير غرفة، میشه اتاق دیگه ببینم، میشه اتاق دیگه ای ببینم، ممكن أشوف غرفة، ممكن أشوف غير غرفة، ممكن، ممكنة لو میشه، ممكن، ممكنة لو میشه أشوف ببینم غير غرفة، اتاق دیگه. میشه اتاق دیگه ای ببینم؟ يعني ممكن اشوف غير غرفة. طبعا هنا موظف الاستقبال ممكن يقول هسه حاليا في هذا الوقت ما عندنا غرفة، لو عنده غرفة لو ما عنده غرفة. إذا يقول لكم شلون؟ يقول في وقت الحالي ما عندنا غرفة فارغة، في وقت الحالي ما عندنا غرفة فارغة. در حال حاضر اتاق خالی نداریم. إذا ما كان عنده غرفة. در حال حاضر اتاق خالی نداریم. در حال حاضر اتاق خالی نداریم. هيك تقولونها، شوفوا هيك يقول لكم در حال حاضر اتاق خالی نداریم. في وقت الحالي در حال حاضر ما عندنا غرفة، نداریم اتاق فارغة خالي. شا صارت شنو شلون؟ كلكم يلا سوا. در حال حاضر اتاق خالی نداریم. طبعا ممكن يقول لكم شنو؟ لا عندنا غير هاي الغرفة. شلون يقول لكم؟ نعم عندنا غرفة في طابق الثاني، عندنا غرفة لكن بطابق الثاني. بله یک اتاق طبقه دوم داریم. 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 نعم عندنا غرفة في طابق الثاني. نعم عندنا، بله داریم غرفة اتاق في طابق ثاني، در طبقه دوم. إذا ما عندكم مانع تقدرون تشوفون الغرفة. اگر مانعی ندارید میتونید اتاق رو ببینید. بعد يقول لكم نعم طابق الثاني، وإذا ما عندكم مانع روحوا شوفوها، صعدوا وروحوا شوفوها. اگر مانعی ندارید میتونید اتاق رو ببینید. اگر مانعی ندارید میتونید اتاق رو ببینید. اذا ما عندكم، اگر ندارید، مانع نفسه مانع، تقدرون میتونید تشوفون الغرفة، ببینید اتاق. صارت شلون؟ اگر مانعی ندارید میتونید اتاق رو ببینید. طبعا انتم تقولوا له بعد، تردون عليه اكو مصعد الى الطابق الثاني، اكو مصعد برای طبقه مشان، يعني هيك مشان نصعد اكو مصعد، لو على الدرج كن نصعد. برای طبقه دوم آسانسور هست. تسألونه الموظف الاستقبال تقولوا له برای طبقه دوم آسانسور هست. اكو يعني هست، موجوده، مصعد آسانسور الى ب طابق طبقه الثاني دوم. برای طبقه دوم آسانسور هست. لأن زوجتي مريضة، برای این که همسرم مریضه، برای این که همسرم مریضه لان، برای اینکه. زوجتي، همسرم. مريضة، مریضة، وما تقدر تصعد وتنزل الدرج. و نمیتونه از پله ها بالا بره و پایین بیاد. و نمیتونه از پله ها بالا بره و پایین بیاد. ما تقدر تصعد، ما تقدر، نمیتونه تصعد، بالا بره و تنزل، پیاده بیاد. من الدرج، راه، پله. نعم اكو مصعد، عيني اكو مصعد. درج ليش؟ ترى هنا فندق. ها يا معود. هيك يرد عليكم، يقول لكم بله آسانسور هست، لا تضوجون. نعم اكو مصعد، بله آسانسور هست. نعم، بله، اكو، هست، مصعد، آسانسور. بله آسانسور هست. نعم اكو مصعد. وخصمت وراحت وسويتها عليكم هوسة، بعد سامحوني طولت هاي السالفة. خوش مشاهدينا الكرام، ان شاء الله عجبتكم هاي السالفة همينة، وان شاء الله فدتكم، وان شاء الله بالجايات راح اعلمكم اكثر واحسن. كل من عنده سؤال، مثل كل مرة اقول لكم، كل من عنده سؤال خلي لي comment، وانا 100% راح ارد عليه. شكرا لكم والى اللقاء. طبعا لا تنسون ال like، comment، منا مناك. عاشت ايدكم وفي امان الله.